والإمام ابن القيم رحمه الله يقول في النونية: وكذلك الإرجاء حين تقر بالمعبود تصبح كامل الإيمان. إذا أقريت بالمعبود خلاص، فرم المصاحف في الحشوش وخرب البيت العتيق وجد في العصيان، واقتل إذا ما اسطعت كل موحد وتمسحن بالقس والصلبان، واشتم جميع المرسلين ومن أتوا من عنده جهرا بلا كتمان، وإذا رأيت حجارة فاسجد لها بل خر للأصنام والأوثان، وأقر أن الله جل جلاله هو وحده الباري لذي الأكوان، وأقر أن رسوله حقا أتى من عنده بالوحي والقرآن، فتكون حقا مؤمنا، وجميع ذا وزر عليك وليس بالكفران. هذا هو الإرجاء عند غلاتهم من كل جهمي أخي الشيطان. لخصها رحمه الله. بعض المعاصرين من المرجئة والحركات الالتفافية قالوا: أيوة، نطلع لكم طلعة الآن، نعطيكم يعني كذا تنازل، نقول الكفر يكون بالقول والفعل. طبعا لحد هنا إيش رأيكم؟ ها؟ ممتاز، يعني صح، الكفر يكون بالقول والفعل، ولكن لا نكفر المعين إلا إذا اعتقد أو استحل. يا فرحة ما تمت، لأنه الآن أنت لما تقول يعني الكفر بالقول والفعل، هذا عند أهل السنة أنه إذا سب الله ورسوله أو قال حد الفلاني وحشية كافر، خلاص كافر خارج عن الملة. وبالفعل إذا رمى مصحف في النجاسات ودعس عليه خلاص كافر بالفعل. فيأتي هؤلاء ويقولون: طيب نحن نعطيكم تنازل، الكفر يكون بالقول ويكون بالفعل، ولكن هو المشكلة ولكن أنه ما بعدها ممكن يهدم ما قبلها، ولكن ما نحكم على الشخص المعين. يعني إذا واحد سب الله ورسوله اسمه زيد فرضنا، ما نحكم على زيد هذا اللي سب الله ورسوله بالكفر إلا إذا استحل بالقلب. يا ابن الحلال، هو إذا سب إيش باقي بعدين؟ استحل ما استحل خلاص، يعني إذا سب الله ورسوله، يعني واحد سب الله ورسوله طائعا مختارا عاقلا، مو سبه في النوم ولا وهو سكران، حتى نحن سكران له حد. واحد كذا سب الله ورسوله يقظ إقغان، هو طواعية، ما هو مكره، عالما ذاكرا مختارا، إيش تقول يستحل ولا إذا كان استحل بقلبه شلون يعني في واحد يسب الله ورسوله ويقول لا أنا أعتقد أنه يحرم سب الله ورسوله. فلذلك الدين يصبح عند المرجئة فعلا مهزلة ومسخرة فعلا. ولذلك قال الشاعر: ولا تك مرجيا لعوبا بدينه، ألا إنما المرجي بالدين يمزح. ولا تك مرجيا لعوبا بدينه، ألا إنما المرجي بالدين يمزح. وحصر بعضهم الكفر في التكذيب والجحود أو الاستحلال القلبي، فلا كفر عندهم إلا بهذا، وليس شيء من الأقوال والأعمال كفر بذاته أبدا. وبعضهم يقولون الكفر لا يكون إلا في القلب، لكنه لا ينحصر في التكذيب. يعني هو تنازل قال لا، ما هو بس التكذيب، ممكن هو يعني واحد إذا اعتقد بقلبه حتى غير التكذيب يكفر، لكن ما في بالقول والفعل. اتصور الآن بالله كيف يقام حد الردة. يعني إذا واحد يعني كيف حماية جناب الدين إذا كان الشغلة فقط مقتصرة على الشيء القلبي، ومهما الواحد فعل ومهما تكلم ومهما سب وشتم في الدين لسانيا خلاص. يعني لو تجيب طاغية يقتل المسلمين ويشيل الشريعة ويلغيها ويحط شريعة الغاب ولا شريعة
اليونان والطليان والرومان أصحاب الصلبة، حط شريعة ويسوي ويعمل كل المكفرات، وبعدين يقول ما يكفر، كل الأعمال هذه تبعه. يعني أتاتورك ذا ألغى الأذان وألغى اللغة العربية ومنع الصلاة ومنع ومنع الحجاب، ما هذا عادي، ما يكفر.